السلام عليكم اخوتي ورحمه الله تعالى وبركاته. غنعاود لكم هذه القصه، هي قصه واقعيه ديالي وغنسميها هكذا الايام. حليت عينيا في صغري، حليته في جده الله يرحمها وفي الوالد. غاديه كنكبر بديت كنفهم. وانا واحد النهار سولت الوالد، قلت لي علاش بابا البنات كلشي كيقولوا ماما وانا ما عنديش ماما؟ قال لي راه تفارقت معها مني كنتي صغيره، مني يلاه دزتي تفارقت معها. صافي سكت. ملي سكت صافي خديت الامر الواقع وعشت في الامر الواقع، عشت في الواقع ديالي. بديت غاديه وكنكبر. الوالده عمرها ما شافتني، عمرها ما زارتني، عمرني ما عرفت واش هذيك عندي امي ولا ميته ولا حيه، ما فهمتش علاش. المهم بقيت عايشه مع جده، رباتني الله يرحمها. عشت مع جده ومع الوالد. غاديه وكنكبر، غاديه وكنكبر. كنت عزيزه عليهم، كنت انايا عينيهم، كنت انايا عينين جده وانايا عينين الوالد. نهار اللي ماتت جده انقلبت الايه. الوالد جوج ماشي مشكل، هو ولد دري. من ولد داك الدري بحال ما عرفت شنو ولا كيعيط لي انا عايز الزبله. الزبله، اش غديري لي الزبله؟ فين غديني انا ولدت العزري؟ ولات مرت با كتحرشوا عليا، كتحرشوا عليا واخا تقول لي شي حاجه تكذبك، اصلا كلشي اللي كانت كتقول لي كذوب. اللي قالتها لي كيجي عندي ما كيسولني، ما والو، ما كيبقى يضرب فيا كيعاير فيا. وصلت ديك 14 عام 15 عام وانا كنت كنقرا مزيان، كنجي دائما من الاوائل، كنجي دائما الاولى. كنت زوينه بشهاده الجميع، كنت زوينه وشعري طويل. وما عاد ديك مرت باش كانت كتغير مني ولا الله اعلم. المهم اشنو بها معايا انا الله اعلم، لانني انا خايده تقاري بعيده منه. انا كان الهدف ديالي هو نقرا، بغيت نقرا، باغا نعود المحاميه. دائما كنفكر، كنعس، كنحلم براسي محاميه، كنفيق كنت باغا نقرا. تصور عندنا الضو كانوا كيوصل 12 الليل و 11 الليل كيقطعوا عليا الضو، كنمشي كنشري 2 شمعات 3 شمعات كنحطهم. داروا لي بيت صغير في السطح حاشاكم بحال شي كلب. الماكله حضرت كناكل، ما حضرتش ما كناكلش. يا ويلي نقول ليه راه ما كليتش ولا شي حاجه، غدوز عليا العذاب. كنت كنسكت ما كنقدرش نقول حتى شي حاجه. وتقهرت، راه بنادم غيتقهر. ولدو كيشري ليه كيكسي في العيد، ما كيخلي ما يدير ليه. واحد النهار انا غادي للكوليج وتلقى ليا واحد الدري كيتبعني، ماشي اول مره غادي نهضر معاه، ولكن تبعني واخر لحظه قال لي شوفي يا اختي، انا راه باغي المعقول، ما باغيش نتفلى. انا راه لاباس عليا، لاباس على دارنا، هادي عندنا فيلا في جديده هادي ديك. قلت مهم نقد راسي من جاني هاد ولد الناس ولاباس عليه وغادي يعيشني عيشه زوينه نتزوج به. قلت لي دوز سير عند الوالد ديالي. الوالد كان كوافور عنده الصالون. مشى عنده قال ليه سيدي انا طالب راغب في بنتك، بغيت نجوج بنتك. المهم الله اعلم نقاش اللي دار هو وياه. جا عندي انا عطاني قتله ديال العصافي، كتعرفي كيفاش تعرفك كيفاش هادي. هو الوالد راه انا ما كنعرفوش، راه انا ما مصاحبه معاه، ما كنعرفو ما والو. راه يتلاقى معايا، قلت ليه سير عند با الصالون، نعسو الصالون. قال لي واش بغيتي تزوجي راه عروبي؟ قلت ليه ما باغا نتزوج، انا باغا نتزوج، انا ماشي قضيه بغيتو ولا شي حاجه، كنشوف فيه بحال هو المخرج ديالي، هو اللي غينقذني بحال شي غارق جا شي واحد بغا ينقذو. كثر فاش قال لي راه عداه هادي وديك وغندير لك اللي بغيتي وتكملي قرايتك، اللي بغيتي تكمليها ما بغيتيش انت حره انت هادي. صافي قلت للوالد، درت الكونطرار مع الوالد، قلت ليه باغا نتزوج بيه، يعني ما نبقاش مع مرتك، ما غنبقاش هادي، ما نبقاش. قال لي شغلك هذاك، ولكن قال لي غتعرفي من الان فصاعدا ملي غتكاتبي معاه غادي ديروا ديك الصداقه وداك الشيء، ما تبقاش تحسبي بان راه عندك باك. قلت لي صافي ماشي مشكل.
يعني خرجت من الدار خوا واحد البانيو ديال الماء وسد الباب، قال لي واش هاد الباب عمرك ما تدقيه؟ قلت لي ماشي مشكل انا تقهرت. ايوا تكاتبنا في الصباح، درنا ديك الصدقه في الصباح. في العشيه وصل 7 العشيه شدينا الطريق الثاني. غادية خوتي غادية فتنا أزمور فتنا جديدة، حنا ندخلو في الفيافي والعروبية وحاشاكم الكلاب كتنبح. قلت لي فين غادي؟ راه فتي أزمور فتي جديدة. قال لك لا، غنمشي ندوزو واحد السيمانة زوينة في البلاد، في دارنا في البلاد، وغادي يعجبك الحال، وعاد باش نرجعو للجديدة، نرجعو للفيلا. راه نيت كتصيف فيها شي حاجة، راه كاين فيها المعلمين كتصيبوا فيها شي حاجة. قلت له تاني ما كاين مشكل، نمشيو للبلاد ندوزو واحد السيمانه كيما كيقول هو. مشيت معاه، وصلنا في الليل ما شفت والو، ظلمه. دخلنا لواحد البيت نعسنا فيه. في الصباح ضربني الفيقه، فقنا. هما فاقوا كري، كنسمع قبل الفجر نايضين، ها كيعجنوا ها كيديروا ها ما فهمت والو. انا ما عمرني ما مشيت شي عروبيه ولا عرفت اش كيكون في العروبيه ولا. ايوا نعس في الصباح فاش نص ما لقيتوش هدايا، وانا نخرج عند دوزتي السلام صباح الخير، بست على راسها هادي. قلت لها فين مشى السيد؟ قلت لي راه مشى للدار البيضاء، رجع للدار البيضاء، مشى لخدمتو. قلت لها ما قال لي والو دغيا مشى. قالت لي علاه بغيتي يبقى جالس معاك؟ اش غتاكلوا واش غتشربي؟ غنوكلوك حنا اللي جبناك غنبقاو غنوكلوك. صافي سكت، ما عنديش باش غنجاوب، ما عنديش. قالت لي شوفي من هنا فصاعدا، راه بحالك بحال عيال هادي مرت لوسك، ودي مرت لوسك شي 8 ولا ما 7. تبارك الله هاد الدكانيات راك عارف، تبارك الله الدكانيات كي دايرين. انا دايره كالكمشه. قالت لي كل نهار هاد النوبه ديال الوحده في العجينه، في الطياب، في حاشاك كتدخل الكوري كتهزك شي ديال البهيم كتلطخ في الحائط باش كيشعلوا الفران. انا ما عارفاش، ما فهمتش، ما عارفاش داكشي. ثلاث ما عارفه. قالت لي غتعرفي لي. ايوا راه هما تبارك الله كعرفتي دوك تبارك الله، والناس بزاف، وكاين عندهم تمايا الخدامه، عندهم السراح، عندهم خاصك دير راه ماشي غادي تعجن خبزه ولا جوج، راه كيعجنوا طرح ديال كيقولوا ليه هو المخمار. جوج طروحه ولا ثلاثه طروحات ديال المخمار في الصباح باش كيفطروا. 12 خبزه في الغداء، 12 خبزه في العشاء. غير الغداء اللي بغيتي ديري المرقه ولا حتى واحد الكاميله كبيره بحال ديال العراس ديال الهز، كتبقى تنقي حتى كيطيبوا يدك، تنقي في البطاطا وخا يزو داكشي حتى كيطيبوا يديك. وانا تبارك الله على واحد اللي دايرين عندي دايرين كي الكميشه. عطاوني العجينه تفدرت من يديا، دخلوني الكوري، تخلعت من البقر وحاشاكم من البقر والبهيم. قال لك هزي حاشاك داكشي ديال البقر وداكشي رميه في الحيط. بحال مشيت للحبس، مشيت للاشغال الشاقه المؤبده. هو السيد ولا كيمشي ما كيجيش يجي حتى 3 شهور 4 شهور. مني جا كيحشوم عليك اخويا شي حيتيني، قلت غتنقذني من العذاب، انت جبتيني ماشي العذاب، الاشغال الشاقه اللي جبتيني. قلت لي محشوماش، قلت لي مالي علاش دير فيا الحاله؟ قال لي غير صبري معايا غيحن الله. قلت لي دابا غيحن الله؟ فين الفيلا وفين هي الدار وفين الطوموبيل وفين هي وفين. قال لي ما قلت لكش هكاك راه ما غاديش تبغيني. قلت لي دابا الله يرحم لك الوالدين اللي مديني للدار البيضاء، كري لي عي بيت مع الجيران، ما بغيت لا فيلا لابارتما، كري لي بيت مع الجيران، لقاش ما عنديش فين غنمشي. با حلف عليا ما فين غنمشي ما عنديش فين غنمشي. قال لي دابا ما عنديش، انت عرفتيني وعرفتي الدار البيضاء، انا كاري وادي قلت له ديني معاه. قال لي لا انا كاري مع الزوافري، غنديك انت مع الزوافري. قلت لي صبري تيحل. دايرين عليا العسه عرفتي شنو هي العسه؟ ما عندكش فين تخرج، ما عندكش فين ما عرفت حتى الا خرجتي كاع فين غتخرج؟ الخلا والكلاب حاشا كياكلوك. صافي تقهرت بركت. واحد العام عندهم بحال مشدوده، مشي للحبس وما تعيش ديك الحياه. كيعيروني عيالات الواسي، كيضحكوا عليا معاهم، تبارك الله قلدات وانا دايره كالمشه.
صغير. ملي كنبدا نعجن كيبداو يتغامزوا عليا، يبداو يضحكوا، بداو ملي المهم كعارف عيالة اللواز هما يا من بلاد وكابرين تما وفاهمين بعضياتهم. انا برانيه اجداني عندهم، وليت كنقول انا اللي جيت عندهم اللي داروه فيا مزيان. ايوا واحد النهار اسيدي صافي تقهرت قلت يا ربحه يا ذبحه يا موت وحده اللي كاينه. خليتهم حتى نعسوا، حاشاكم هذوك الكلاب ولفوني، ما بقاوش كينبحوا عليا، ما بقاوش كيسبوني، المهم ولفوني معاهم. خليتهم تنعسوا وانا نخرج في الليل. خرجت لهلا يوريكم داك النهار. ديك الليله دازت عندي ب20 عام غاديه. اش نقولك، عبرت شي 4 كيلومتر بالليل ولا 5، غير الدرك والشوك والخلا وحاشاكم والكلاب كتنبح. عاد باش خصني نوصل للشانطي، وبقيت غاديه الشوك كيدخل فيا. المهم وصلت للشانطي، بقيت واقفه تما. قلت المهم اللي جا غنركب معايا دبر راسو قتلني ولا يذبحني، المهم عاد نحيد من هنايا. بقيت واقفه تما ويدوز واحد مول الكاميو، شيرت ليه وقف مسكين، مشى فاتني تخلع. ما كان شعري مشي هكاك وداكشي ودايره تزيف، لابسه واحد البينوار، ما لابسه لا ملحافه لا جلابه لا والو. فاتني واحد 2 متر شو ورجع باللور. قال لي بسم الله الرحمن الرحيم في الاول. قلت له اخويا ما تخافش مني، انا راه انسانه بحالي بحالك. نقول له واش خرجك في هذا الليل؟ قلت لي ها العار لما نطلع من البرد ونعاود لك كلشي. هو يحل الباب ديال الكاميو، قال لي طلعت وانا نعاود ليه. قلت لي وصلني. قال لي فين باغا تمشي؟ قال لي انايا راه باغي غنمشي لاكادير. قلت لي وصلني فين ما قلتي غادي حطني، المهم فوتني غير هنا. مهم مسكين واحد السيد الله يعمرها دار ولا سمعني راه غيعرفني الا باقي في الحياه، الا مات الله يرحمه. غاديين عشاني مسكين. وصلنا لواحد القهوه جلسنا، بقيت فيه بزاف، عاودت ليه كلشي بقيت فيه. داك السيد غادي بيا بحال غادي مع با، حسيت واحد الحنان ما عمري ما شفت بحال هذاك السيد. غادي مسكين جبد لي واحد المانطا وغطاني، وجبد لي واحد الجلابه وغطاني، وانا كلي كنقفقف بداك البرد. ايوا تكيت ناس. قال لي فين نحطك في اكادير؟ قلت لي انا ديك الساعه كنصحاب اكادير، كنصحابو كله حجر، البني ديال الحجار والبني والناس عايشين في الجبل، هذاك الشيء كنت كنصحاب انا اكادير. فاش دخلنا لاكادير تبهرت. كيبانوا لي اللوطيلات، كيبان لي المرسى، كتبان لي البحوره، كيبان لي بحال شي واحد كان عايش في شي غابه وجبتي شي بلاصه، شي بلاصه مات ولا ديتي المهم ما فهمتش. مشينا قال لي فين نحطك في اكادير؟ قلت لي انا سيدي ما كنعرفش البلايص، ما كنعرفش، انا اول مره غادي نخرج من مدينتي لهنايا ما عرفتش. قال لي راه غنديك لواحد البلاصه، انا راه غادي نمشي لإنزكان المارشي ديال الخضره، نحط ديك الخضره اللي عندي، راه نديك الإنزكان نيت راه شعبي وفيه لوطيلات رخاص وفيه. قلت لي اللي شتيه. يا مشينا وصلنا لإنزكان، وصلنا حدا القواس ويهبطني تبت وقال لي بسلامه بنيتي والله يرضي عليك والله يسهل عليك وحدي راسك، وبدا كيوريني. قال لي ها كاين وكاين. قال لي واش عندك الفلوس؟ قلت لي ما عندي حتى ريال. وجبد 100 درهم مسكين عطاها ليا وينزل. قال لي ما عندك لا تليفون لا شي خدمه عندك؟ قلت لي ما عندي حتى حد، اول مره غنجي لهاد البلاصه. ويديني لواحد لوطيل قدام السوق ديالي نزكان، سوق الثلاث. كيقول لي لوطيل الداخله. ديك الساعه لوطيل الداخله كيباتوا فيه ب600 ريال. هادشي اللي كنعاود لكم فيه في 94 كيباتوا فيه ب600 ريال. مشى مسكين خلص عليا يومين. قال لي ديك 100 درهم خزنيها لا درك الجاكولي. داك لوطيل فيه القهوه وفيه الشومبرات فين اللي بغيتي الشومبرات اللي بغيتي تنس، المهم يتباع.